السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بالجديد والمفيد فعلا من التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد فعلا من التطبيقات في القناة. عندي اقدر اعرفك التطبيقات الحديثة اللي بتسهل عليك حياتك اليومية، تطبيقات الفيك وكمان التطبيقات الهاكر. النهاردة ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد واسمه كريدت باي مينتس. التطبيق ده مساحته 26 ميجا، محمله اكتر من 100,000 شخص. التطبيق ده تطبيق بنكي موجود في انجلترا. تقدر من خلال التطبيق ده ان انت تفتح حساب، تقدر ان انت تبدأ تحط فيه الفلوس بتاعك او تحول فيه عليه المرتب بتاعك، وتقدر تستلم فيزا كارت تقدر تسحب منها المرتب بتاعك او تدفع منها المصاريف بتاعتك او تدفع منها الفواتير. كمان بتقدر ان انت لو عندك فلوس زيادة عن حاجتك، يعني بتقدر تحطها كوديعة يطلع لك منها مبلغ كل شهر كفوائد يعني. كمان بتقدر من خلال التطبيق ده ان انت لو عايز تحول فلوس لأي شخص داخل البلد اللي انت فيها او خارج البلد اللي انت فيها بتقدر تحوله. تقدر تستمتع بسعر صرف مرن. بتقدر كمان ان انت تعرف اسعار العملات. آه كل يعني يعتبر حاجة آه اللي انت تستفيد بيها من البنوك، او كل حاجة آه تحتاجها من خلال البنك هتقدر تلاقيها موجودة في التطبيق. كمان موجود عليه خدمة العملاء شغالة 24 ساعة 7 أيام في الأسبوع، بحيث إن أنت لو احتجت أي حاجة أو واجهتك أي مشكلة تقدر إن أنت تتواصل معاهم ويقدروا هم يحلوا لك المشكلة بتاعتك في وقت قليل. كمان بتقدر لو فقدت الموبايل بتاعك او التطبيق بتاعك، يعني فقدت الموبايل عشان والتطبيق ما بقاش موجود معاك وكده، او فقدت الفيزا كارت بتاعتك، بتقدر انت تتواصل مع خدمة العملاء وهم يوقفوا لك التعامل بالفيزا كارت والتعامل من خلال الموبايل لحد ما تعمل ابلكيشن على موبايل جديد، لحد ما يطلعوا لك فيزا كارت جديد. ده كده الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق. لو عجبك شرح التطبيق تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح تطبيق معين رسيب في الكومنت. لو شفت ميزة او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمة اكتبها في تعليقات الفيديو. بمناسبة لو شفت ميزة او عيب اكتبها في تعليقات الفيديو، دايما تنويه بناء عليه في اخر كل فيديو عشان لو اي حد شاهد الفيديو وحمل التطبيق ولها في حاجة مختلفة يكتبها في التعليقات. واحنا دايما بنثبت التعليقات بتاعت الناس سواء الايجابية او السلبية. الكلام ده بنقوله ليه؟ بنقول عشان في بعض الناس بتخش تشوف الفيديوهات تحمل تطبيق اللي موجود على القناة بقالها فترة طويلة، فيديوهات موجودة بقالها سنة، بقالها أكتر من سنة، وبعد ما تحمل التطبيق تقول لك ليه مش قايلين على كل الحاجات اللي موجودة؟ ليه في حاجات إيجابية أو في حاجات سلبية اكتشفناها مختلفة عن اللي انتوا قايلينها؟ ده ببساطة لأن وقت شرح التطبيق ما كانتش الحاجات دي موجودة، لأن التطبيقات اللي احنا بنشرحها دي بك- بينزل لها تحديثات مستمرة، يعني ممكن كل يومين كل أسبوع كل شهر ينزل للتطبيق تحديث يغير من معالم التطبيق كلها. عشان كده دايما بنأكد وننوه إن لو حد اكتشف حاجة مختلفة يكتبها في التعليقات. وكمان احنا بننزل لكل تطبيق ممكن اكتر من فيديو، فيديوهين، 3 4 في السنة على حسب ما بنعرف ان التطبيق ده تم تحديث ليه وبقى يعني في حاجات اتغيرت او في حاجات ما بقتش زي ما هي. وبس كده، شكرا، سلام عليكم.